خاطر الشاب جلول وفي خاطر الشباب كاملين، هذا الشاب نذير والشاب بلال صغير اللي مساكن خدموا لهم مخهم وقال لك حقا راهم كانوا في الخطا وكانوا هذا ولا حتى مساكن وكانوا pourtant الغناء ماشي تغني يرحم والديك وشي هو تزهى وتغني وتشطح. وين هو ال problème؟ وين هو ال problème؟ وقلنا لكم بلي l'Algérie راهي ماشية قدام. خطره اليوم نسمعوا الشباب كاملين اللي نتاع الراي وشباب الشباب كاملين اليوم عندهم الحق. الناس اللي يقولوا لنا باللي راهي تقريب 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 تقريبا environ 30 millions d'Algériens ولا اكثر عندهم une mentalité نتاع داعش، وحبينا نديروا بلاد، حبينا نديروا un pays développé كيما les pays كاملين. ماشي هي العقلية هذه وشي هو هذا. الناس الكل كيما قال واحد يا خويا الدين في بلاصتو والغنى في بلاصتو والشطحين في بلاصتو، زيدوا حبسوا حتى الرياضة، زيدوا حبسوا حتى البسوا القناطر الكل وقعدوا في الديار. نروحوا نشوفوا واش يهضروا هاد الشباب مساكن اللي غرر بهم. هم يقولوا بلي حنا رجعنا كيف اسمه تبنا، يعني تبتوا علاش؟ بكري كنتوا راكم تحرقوا في الجوامع ولا كنتوا واش ديروا؟ واحد كيغني وين ال problème؟ واش هو هذا؟ واش هي الهضرة هذه؟ واش هي l'intégrisme هذا؟ نروحوا نشوفوا هاد الشباب هذو اللي واش قاعدين يحكيوا ونرجعوا. فرحوا بيا وراني معاهم ويبغوني بزاف وانا نحبهم بزاف. ان شاء الله هذه المحبة لله وتدوم ان شاء الله. نعطيكم وصله صغيرة هكذا ما نثقلوش عليكم، كونوا خفاف ان شاء الله، نكونوا في حسن ظنكم ان شاء الله، ونكونوا يا ربي يوفقنا ان شاء الله. محمد نقول لكم اللي اعتزال للفن officiel وحبسنا الموسيقى ورجعنا للحلال. Bon، كاين des titres غادي يخرجوا. الفنان بلال الصغير يعتزل الغناء. الفنان بلال الصغير يعتزل الغناء ويعلن توبته. اعتزل الشاب بلال الصغير الغناء. Voilà، كيما راكم شفتوا هادو بعض الشباب اللي نعتهم لكم اللي كانوا يغنيو لاباس عليهم ولاو جاو خدموهم. دوكا هاد الشباب هادو راهم يستعملوا فيهم باش يدوروا على المساجد ويدوروا على الشباب، خليكم من الغناء، خليكم من الشطيح، خليكم من الرقص، خليكم من كذا. كيما قال واحد وحنا قدام خطره on a écrit plusieurs articles et on a alerté les responsables et on a alerté les services de sécurité sur les mosquées. Les mosquées عادوا اكثر من التسعينات، اكثر من التسعينات عادوا الناس يجيو بالعاني. كيما روحوا تشوفوا برك الحراك، الحراك اللي عيطوه الحراك، راهو 90%. ونتحداه اللي يجي يقول لي يعطيني حاجة اخرى، ونزيد نتحدى جماعة هذو الحراك نقول لهم ما تخرجوش نهار الجمعة، اخرجوا الاثنين ولا ثلاث. À part en Kabylie، en Kabylie راهم يخرجوا parce que عندهم ال programme، عندهم هدف. كيما قال واحد انا je les soutiens. عندك هاد الناس هادو اللي خارجين كاملة راهم كل عليها نحيا وعليها نموت. الفيس نحاوه sur كيف اسمه بالكاغط، نحاوه في الكاغط. اليوم راهو شوف partout، que ce soit في قسنطينه ولا في وهران ولا في دزاير ولا منا، راهي كاينه. حتى كاين فيهم même des chaînes de واش يقولوا des chaînes de télévision راهم يخدموا على l'intégrisme. و l'intégrisme كما تعرفوا c'est l'antichambre du terrorisme. ال terrorisme ما يكونش كاك، عمرو ما كان واحد زاد من كرشمو terroriste، عمرو واحد جا، personne n'est terroriste. C'est l'intégrisme religieux qui crée le terrorisme. Ce sont les ce qu'on appelle nous les salafistes ou les islamistes modérés, hein, c'est eux qui se reconvertissent après en terroristes. Donc, l'intégrisme est en os. L'intégrisme est en os, que ce soit dans les écoles, dans les mosquées, dans les rues. Moi, je vous dis quelque chose. 4 Algériens sur 5, et je dis bien ce que je pèse mes mots, 4 Algériens sur 5 souhaitent l'instauration d'un État théocratique, d'un État islamique. J'ai attiré l'attention des responsables. Ça fait longtemps que nous dit attention, nos écoles sont en train de former des terroristes. المدارس نتاعنا راهي قاعدة تعلم في الولاد باش يدخلوا l'intégrisme وباش يدخلوا ال terrorisme، وماهوش c'est pas pour le savoir. Donc que ce soit les écoles primaires ولا l'école moyenne ولا les lycées، روحوا شوفوهم اليوم. راهو شوف l'intégrisme راهو طالع en masse، ورانا اكثر من التسعينات. انا نزيد نذكركم ونقول لكم بهذا الشيء هذا رانا ماشيين فيه. Y a même des terroristes اللي ولاو دخلوا زعما ولاو entre guillemets صحفيين. C'est pour pousser les jeunes à كيما قال واحد laisser pousser la barbe، mettre un قميص كيما يقولوا هما. والناس هادو يقول لك non، مساكنه هادو خاطين، هادو ce sont des pratiquants برك، هذا ما كان. Donc كيما راكم تشوفوا يا ناس، l'Algérie هي اللي انا نقول باللي هي اللي راح peut-être ت remplacer كيف اسمه افغانستان، وهي اللي راح ت remplacer l'Arabie saoudite. l'Arabie saoudite كيما شفتوا اليوم فتحوا les bars، فتحوا. حنايا les bars كاملين قفلوهم، ما كانش. اليوم لو كان تحب تشرب ولا حاجة لازمك تخرج تروح للغابه كي الحلوف، كيما قال لهم واحد كيف اسمه واحد ال député الله يذكره بالخير، قال له monsieur الوالي وين حبيتنا نشربوا، وين حبيتنا نشربوا؟ وكاين الناس متخلط ما بين الشرب وما بين واحد كي يسكر هو يسمى لا با راهو ما على بالوش روحو واش راهو يدير. Mais واحد كي quand il boit واش يقولوا un verre ولا deux verres راهو il est dans son état normal. يشرب كاس كوكا ولا كاس jus ولا كاس ولا ما على باليش، كيف كيف كيما comme يشرب واش يقولوا une bière ولا deux ولا يشرب. وين ال problème؟ شنو ال problème؟ Alors اقفل les bars، اقفل les églises، اقفل الاخر، حلوا les mosquées. قريب راهو في كل quartier نلقاو ثلاثة اربعة quatre mosquées. قريب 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 نروحو نديرو pour chaque famille une mosquée. زاد au lieu de construire des hôpitaux ولا des lycées ولا des universités comme العالم، non، نروحو درنا la plus grande mosquée du monde، la troisième plus grande mosquée du monde. هيا معليش يا سيدي، imaginons رانا نعبيوها كل نهار هاد la mosquée هذه، واش راح يكون؟ واش راح يصرى؟ واش راح يصرى؟ واش راح يتبدل؟ Est-ce que هذه هي اللي توكل الخبز؟ Est-ce que هذه هي والناس يلقاو الخدمة نتاعهم؟ Est-ce que كي ندخلوا كل غدوه نخرجوا كل نوليو لاباس علينا، نلقاو الدواء، نلقاو كلش؟ يا غدوه يكون يقفلوا علينا. دوكا les bateaux عندهم بزاف ما جاوش. لو كان يزيدوا كيما هكذا شهر ولا شهرين ما يجيوش les bateaux، خلاص بالك نوليو حتى باش ناكلوا ما نلقاوش واش ناكلوا. هذا هو، c'est ça pour construire un pays développé؟ Est-ce que c'est comme ça؟ Ce n'est pas comme ça. والناس اللي كيما قال واحد، الناس اللي تدز في هذا الشيء هذا، تدز فيه الشباب باش يديروا كيما هكا، راهم ما يحبوا لهمش الخير. Au contraire، راهم الناس هذو عندهم peut-être un demi-pied كيما قال واحد هنا في الجزائر، وعندهم les deux pieds peut-être راهم في الخارج. Donc انا نزيد ننذر للمسؤولين ونقول لهم هذا الشيء هذا اللي راه صاري في البلاد راه خطير وخطير جدا، انتبهوا ليه. وان شاء الله باللي الشيء القادم اللي نشوف فيه ان شاء الله ما يجيش، parce que الدنيا كما قال واحد شيء خطير خطير جدا اللي راح يجي للجزائر، وربي يلطف، هذا ما نقول. Sur ce نقول لكم بقاو على خير، قيم ذي هنا.